كاين؟ spectacle بيبدا والناس تقارع عنا. يا ودي ما شفت والو، السلعة هنا top، الحوايج top، والاسعار very top. سائل الأواني Aigle يهنيك ويحافظ على يديك. Aigle، اللي يهمنا هو انتوما. دنيا سفر السياحية ترافقكم لقضاء أحلى الأوقات في رحلات منظمة إلى وجهات الأحلام. دنيا سفر السياحية، خدمتكم شرف لنا. الو حماية، السلام عليكم. السلام عليكم خويا. عليكم السلام. يا ودي شعلت النار. وين؟ في الباطيمات. وين خويا؟ في الباطيمات شعلت النار. وين في الباطيمات؟ في الباطيمات شعلت النار في الحومه، بصح طفيناها على بالك. طفيتوها؟ طفيناها دوكا. ولا عيطت لنا حنا؟ عيطت لك باش ما كان لا تجي. خلاص خلاص، صح شكرا. كي ذاك الشعب شعل النار باش يعاود، سبحان الله. الو oui خويا. oui كي قلت لك قبيلة شعلت النار. oui سلام، سمعتك. ايه مازال طافية، ما تشعلتش. مازال طافية. اسمع، قول لي. oui جبت هذاك بلاكر اللي يفدو به واحد غاشي كي يكون طايح واش عليك غير تكور هكاك وخلاص يا منصور. هذاك بلاكار واسمو، هذاك واسمو plongeoir. Plongeoir، oui c'est vrai، صح. قول لي كشكروط هذاك ساندويتش. شوف يا منصور، هذاك كشكروط جبته من عند حسن خو حسين. oui هذا pizzeria كدا عندنا، يشد لي حتى العشية، يسمى غير ما كله تكحل عليه. OK ايش معناه كي نجيب الماكلة تاكل معايا وانت كي تجيب انا ما ناكلش. Enfin معليش، منصور عمرك ما جبت. جيت باش نشوف نعرف مع من شكون. معليش enfin حبش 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 حبش. Oui حبش شلو دراهم انا. هذا هو شردينا، شلو دراهم شردينا. واش شردينا؟ 200 تاعي كيفاه؟ 200,000. تكتلي 200. ايش انا 200,000. ايه صح شو منصور، الا عرفت الشابة باش ما نبقاو قدام الماء. انا عندي 100,000 دوك هكا نعطيها لك تبقى تسالي بيا. شوف هذيك 100,000 خليها عندك، تبقى 200,000 خير. خاطش ندي بيا ومن بعد تبقى تقول لي 100,000 شغل تهضر عليها، شغل هي قادرة تجي شغل شغل réclame. كيف درنا منصور؟ شو منصور تك تحوس على هذه؟ منصور تشوف 50,000. علاش 50,000؟ عطني تشوف 50، تك حاب تربحك، حاب شغل تديها balle au pied. عطيني 50,000. Oui نشوف 50. ايوا 50 très bien. شحال راك تسالي دوك؟ 250. هذه 50 250. 250. شكون خير 200 ولا 250؟ 250. Très bien، تسمى راك تسال دوكا 250. Enfin 250 خير من 200,000. Oui c'est vrai. كاينو؟ C'est vrai صح. Très bien، راس الشهر ان شاء الله. ها؟ Oui كاش مشكل. هاي صح، على خير منصور. كيف مع سنتينا؟ بدا يبكي مسكين وجدت له دراهم. زدت له دراهم، جبت دراهم، زدت له دراهم. ما عندوش مشكل. علاش؟ علاش؟ وانا دراهمي ما تعطيهملكش، تعطيني دراهمي. ايوا كي يشلكني انا نشلكك وهي رايحة. علاش؟ علاش؟ صح. يا شو صار دقيقة؟ شنو هذا؟ روح شوف، روح شوف، روح شوف. شو راح شوف انت؟ السلام عليكم. Bonjour. تخيل عليا هذا شغل. Oui Ça va les pompiers؟ Ça va ça va الحمد لله. الحمد لله. يعطيكم الصحة اللي جيتوا أولا. الله يسلمك، هذه خدمتنا و enfin معليش. الله يسلمك. في الحق عندي fils، mon fils. ايه oui الله يبارك، الله يبارك. يموت على les pompiers. شتي ايه. شريت له كاميو تاع les pompiers. Oui شريت له كاميو، ايه oui c'est vrai. شريت له tuyau تاع les pompiers. فاني enfin. بقات ان شاء الله اليوم l'anniversaire تاعو، حبيت نجيب له pompier يلعب به. بصح احنا رانا خدامين، خطه اخرى ان شاء الله. معليش انا ماذا بيا. خطه اخرى ان شاء الله. Enfin شغل شوف فهمك. انا شوف لي وتشكا شوية منفل لك شوية Normalement يجيبوا لهم سبيدر مان، جا يجيبوا له pompier. لعبوا بيك صحة. قالك لا oui. شوف منصور، انا نحبس هنا نجيب قهوه، OK. شو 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 شو، اوه، غاشي شي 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 غاشي هذو. داك شو ننزل نجيب قهوة من عند حسين وغادي نقلع نجي نشوف واش كاين. انا يا حبس، هيا بعدو نرمي روحي. دوك تشوفوا عيطوا la police ولا عيطوا les pompiers. هيا بعدو، ما كاش اللي يدخل روحو. هيا دوك تشوف، هيا شوف، هيا شوف شوف، هيا يا ودي، هيا بعد. واش كاين انت؟ واش جابك هنا؟ السينما هذه اللي دايرها ولا من الغاشي تحتها، شو كريستيانو رونالدو jongler فوق الباطيمه. يا ودي انا حبس بزاف، على بالك عندي 3 giga راحت من مخي. واش بيك بكري؟ انا نقول لك ما تقولش هكا على روحك. علاه؟ كيف؟ خاش تمشي حابس. هو حابس انا. خذ رايي. كيف؟ تبع. السؤال الاول يقول: حبه مدورة نخدموا بها ال jus d'orange، حبه تشي خملح. تشي هبه هذه يا تشيكوسلافيا هذه. حبه تشينا. حبه تشينا. معليش. يا روح معليش. السؤال الثاني يقول: زوج حبات مدورين. ايه. نخدموا بهم ال jus d'orange. ايه. زوج حبات تشي. تشي تشي هذه عرفتها، تشين تشين تشك تشك تشين تشين تشك تشك. او هي. حبس عليا. انا جبتها هنا كيف؟ زوج حبات تشينا. Oui حبات تشينا. هيا خلاص، هيا خلاص، هذه تجيب. شوف معليش، السؤال الثالث يقول، تبعني مليح. شوف، حاجة فيها الصوف عندها القرون نذبحها في العيد وتقول ذا، خمم مليح. او هذه عرفتها هذه، واش بان؟ Oui. ثلاثة حبات تشينا. أمي راك فاش تحبس. يا ودي نقول لك زيد لي سؤال، هو تا هو تا. ابشر يا منصور، ابشر يا منصور، 6-1 حبس عليك. انا حابس انا. حبس fort يا منصور. ما نقول لك حاجة، انا شباب عليك. انت شباب عليا؟ ايه شباب عليك. وين شباب عليا انت؟ شوف اسنانو كي شيلان شيلان يا شيلان. يا احلى الاصدقاء. شنو هذا، عرس؟ ايه cortège klaxon. بارك عليهم ان شاء الله. يا ربي يجي لهم الشعب ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. ان شاء الله. مبروك عليكم. هيا مرحبا بكم، جوزوا تعشوا. الله يسلمك، يعطيك الصحة. خطة أخرى إن شاء الله، خطة أخرى إن شاء الله. أوه الله يبارك، يعني الماكلة ما شاء الله كاينة كلشي، فقط حاجة برك دوك ندوق السيجار. صح، ما تكيفش، ما تكيفش. ما تكيفش. يا تمشي السيجار جيد كده. كدايا من زمان تاعك. اسمع، انا عرفت ان هذاك السؤال الثالث هذيك تاع الصوف هذه. قول لك حاجة، قولها لك. 4 حبات تشينا. دنيا سفر السياحية ترافقكم لقضاء أحلى الأوقات في رحلات منظمة إلى وجهات الأحلام. دنيا سفر السياحية، خدمتكم شرف لنا. سائل الأواني Aigle يهنيك ويحافظ على يديك. Aigle اللي يهمنا هو انتوما.